السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وتكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه ومرحبا بكم في قناتكم كويزين زينه. ان شاء الله هذا النهار كيف ما عودتكم دائما مع الساهل والبسيط والسريع. غادي نقدم معكم واحد جوج حلويات اللي يعني بدون فرن وسريعين في التحضير، تقدروا توجدوهم في اخر لحظه، يعني حتى الليله بالعيد عاد توجدوهم. فإلا عجبتكم الوصفة تبعوا معايا الفيديو من الأول إلى الأخير. وإلا كنتوا أول مرة كتشاهدوا قناتي ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وكذلك الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. نمروا إن شاء الله للمقادير. فأول شيء غادي نوجد معكم الحليب المركز المحلى، يعني بصنع منزلي. علاش غادي نوجدو معكم؟ لانني ما لقيتوش يعني كيتباع في المحلات اللي حدايا، فقلت انني فرصه هذه نوجدو معكم ونيت نديرو بهم هاد الحلويات اللي بدون فرن. وضعت كيف ما لاحظتوا في هذا الخلاط، وضعت كأس ديال الحليب نيدو او لا حليب مجفف. انا استخدمت يعني داك الساشي كدير لكم كأس، وكأس من السكر، ونصف كأس من الماء. يعني الكأس اللي غادي تعبروا به الحليب المجفف هو نفسه اللي غادي تعبروا به السكر، ونفسه اللي غادي تعبروا فيه النصف ديال الماء. غنوضع هاد المكونات في الخلاط وغادي نخلطهم مزيان باش كيتجانس داك الحليب مع الماء ومع السكر. وغنوضعهم في واحد الاناء هكذا ولا في واحد الكاسرول، وغادي نوضعهم فوق واحد النار مهيله مع التحريك حتى يعني كيذوب لكم داك السكر وكيتقل لكم الخليط وكتحصلوا على الحليب المكثف ولا الحليب المركز المحلى. فهذه طريقه سهله. كنبقاو هكذا كنحركوا مع التحريك المستمر واحد الخمسة دقائق حتى كتحصلوا على الكثافه اللي بغيتو. كيف ما كتلاحظوا غنوضعوه في واحد البول، وغادي نخليه يعني حتى الغدا عاد غادي نستعملو في الحلويات اللي غادي نقدم معكم. فكيف ما كتلاحظوا راه كيجي بحال الحليب المركز المحلى، نفس المذاق ونفس يعني الكثافه، وكيبقى صنع منزلي واقتصادي. فهذه طريقه للناس اللي ما كيتوفرش حداهم. نبداو بالشكل الاول. عندي هنايا 250 غرام ديال الكاوكاو. كناخذوا كاوكاو صغير اولا الكبير وكتحمروه في الفرن، كتحيدوا للقشره ديالو وكطحنوه. درتو هنايا في هذا الاناء اللي غنخدم فيه، وضعت ربع ملعقه من القرفه وملعقه كبيره من الماء زهر. وغادي نجمع هاد المكونات ديالي بداك نيسلي ولا بداك عفوا بداك الحليب المركز المحلى اللي يعني وجدنا. تقريبا استعملت 2 معالق كبار. جمعوا لي هاد الخليط ديالي. الا ما متوفرش عندكم ولا ما بغيتوش يعني ما بغيتوش تخدموا هاد الحليب المركز المحلى، فغادي تجمعوا هاد الخليط ديالكم بالعسل. صافي كما لاحظتوا هذاك هو القوام ديال يعني الخليط ديالي اللي خصني نحصل عليه. ذوبت الشكلاط في حمام مائي، وغادي نوضع هكذايا في هاد الشكل ولا في هاد اشكال ديال السيليكون. هما اللي غادي نخدم في هاد الشكل الاول. كنوضع الشكلاط وغادي نوضعه في الثلاجه على ما يجمع راسو. ملي كيجمع راسو كنخرجوه، كناخد هكذايا كرات يعني من هذاك الخليط ديالي ديال الكاوكاو، كنبسطهم وكنوضع فيها شويه ديال الشكلاط دايب باش كتلصق لي مع داك الشكلاط اللي كيكون جمد في الثلاجه. وكنضغط عليها هكذايا باش كتاخد الفورمه ديال هذاك الشكل من هاد اللاطه ديال السيليكون. كنقوم بهاد العمليه لهادوك الحبات اللي عندي كاملين. كيف ما لاحظتوا كندهنها شويه بالشكلاط دايب باش كتلصق مع داك الشكلاط اللي كيكون جمد لينا في الثلاجه. وكتضغطوا عليها وكتضغطوا على الجوانب مزيان باش كتاخد لكم الشكل ديالكم. بهذه الطريقه ضروري تضغطوا على الجوانب باش كيهبط هذاك العجين ديال الكاوكاو وكياخد لكم يعني ما كتبقى لكم حتى بلاصه خاويه. صافي كتخليوه واحد شويه دغيا راه كيجمد لكم داك الشكلاط، وكتبداو تحيدوا هاد الاشكال اللي عندنا بهذه الطريقه. كتحيدوهم غير بشويه وكيجي على هاد الشكل.
وكنوضعوهم هكذايا جانبا. راه ساهلين، راه كيجيو دغيا، يعني كيوجدوا ليكم. نتوما الا ما متوفرش عندكم هذا الشكل من السيليكون، تقدروا يعني ديروا الشكل اللي عندكم، هي نفس الطريقه، يعني بداك بالشكلاط مع كاوكاو. كيف ما لاحظتوا هنايا يعني داك الفراغات اللي عندي في هذا الشكل غادي نعمرهم بهذاك الحليب المركز المحلى اللي كيكون كراميليزي. فهذا يعني خديته واجد صافي، وكتبداو تعمروهم بهذه الطريقه حتى كتكملوا كاع داك الحبات اللي عندكم. ف 250 غرام ديال الكاوكاو راه كتعطيكم يعني كميه لا باس بها اللي غادي تزينوا بها الطبله ديال الفطور ديال العيد ان شاء الله. فهذا هو الشكل الاول وكيجي بهذا الشكل. اما الشكل الثاني فغادي نوضع داك الكميه المتبقيه من حليب المركز المحلى. كيف ما لاحظتوا غادي نبدا نضيف الكوك. الكوك اللي كيكون من نوعيه جيده، اللي كيكون رقيق. تقريبا استعملت واحد 250 غرام حتى هي من الكوك. صافي كنبدا نجمع داك الكوك ديالي حتى كنحصل على واحد العجين هكذا اللي كتكون متماسكه. كنوضعها كنخليها ترتاح مزيان وكنشكل كرات بداك الطريقه. دوبت كذلك شكلاط ابيض في حمام مائي، وكنوضع داك الكرات ديالي ديال الكوك في حمام مائي، عفوا في الشكلاط المذاب الابيض، وكنوضعو في الكوك باش يعني كنحصلوا على داك الحلوه ديال رافاييلو. الا بغيتوا هادوك الكرات اللي كتشوفوا معايا يعني تديروا ليهم واحد اللوزه ولا كاوكاوه من الداخل باش كتجي رائعه. الا ما متوفراش ف يعني تكتفيو غير بهذوك الكرات ديال الكوك، راه كيجيو لذاذين. كيف ما كتلاحظوا كنحط الكره كنغطسها في الشكلاط الابيض وكندوزها في داك الكوك باش كتاخد ليا داك الشكل ديال رافاييلو. صافي كيف ما لاحظتوا هادو اشكال يعني ساهلين دغيا كيوجدوا، ما غتحتاجوا فيهم لا فرن يعني لا مقادير، لا كثرة المقادير، وكلشي منزلي، كلشي كيوجد دغيا. وغادي ناخذ هذوك الحبات من بعد ما كينشفوا من الشكلاط وكيلصق عليهم داك الكوك. صافي كنبدا نوضعهم في هكذايا في كويغطات ديال التقديم وكتحطوهم بهذه الطريقه. هادو هما الحلويات اللي وجدنا هذا النهار بدون فرن، ساهلين بلا كثرة المقادير. فكنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم، راه كيوجدوا بسرعه، يعني تقدروا توجدوهم في الليله ديال العيد يكونوا عندكم واجدين. كيف ما كتلاحظوا الحلويات ديالي كيجيو المنظر ديالهم جميل وكذلك المذاق ديالهم. فإلا عجبتكم الوصفه ولا عجبكم يعني هاد الحلويات ما تنساوش تشجعوني بلي لايك ديالكم وكذلك بلي كومونتير. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم. الى اللقاء.